الله الله يا فلة، واش قربك للراجلة؟ هذه ليلة الدخلة برجالك ونساك، هذه ليلة الدخلة برجالك ونساك. شوف بلادنا فيها البطاطا، فيها الخيرات الكل. على بالك. سمعت؟ مثال نهزوا الشعب هذا، الشعب الجزائري باكمله، نديوه la Chine، نخليوه 5 سنين ونجيبوا الشناوه هنا ونجيو الجزائر بعد 5 سنين نشوف الجزائر زي ما كيف. مثال l'ANSEJ، تشغيل الشباب، شنو هذا؟ Bricolage هذا. تعطي للشاب ما عندوش حق قهوه، تعطي له نتايا 400 مليون يروح يشري بها كاميو، ومن بعد ما يلقاش الخدمه يروح يبيع الكاميو هذاك ويزيد يولي chômeur، oui، ويروح يطيش الصوارد هذوك، وما كاينش توجيه، ما كاينش اللي يوجهوا، ما كاينش اللي يتبعوا. هذا c'est du bricolage. الشباب واش يحوس؟ يحوس تخلق له des usines de production، l'ingénieur في بلاصتو، المهندس في بلاصتو، technicien في بلاصتو، l'opérateur في بلاصتو. هذه هي السياسه اللي نخرجوا بها. بصح سياسه هذيك الحوايج تاع ال bricolage هذوك ما يخرجوش على فايده، وهذوك راح يديو البلاد، راح يديوها للهاويه، طولوا ولا تكسر. شوف اصاحبي، يجيب هذا ما مثال هنا كاين usine évaluation تاعو، كاينه واحد المؤسسه في الجزائر d'évaluer les usines هادو. احكي لنا السيد liquidateur نتاعو. انا ما كان directeur نتاعو، قال لي 700 470 مليار السومه تاعو. هذه عندها 5 سنين ولا 6. على بالك في القانون تاع التنازلات، هذاك واحد كيشري l'usine باه يبيعوا له l'usine، يبيعوا له l'usine، يدير programme تاع على بالحج. انا اللي قلت بالك. يدير محمد عامل، لكن تخدم العامل عنده كيفاش العامل جاي 110 يمنح لها 120، عطيه يتوسع، يدير الاستثمار. هذا هو القانون تاعو. واش يدير؟ قداش شراه؟ 17 مليار. هذوك هذا المدير، شوف المدير هذا يحكي لي صاحبي انا، قال لي انا باه سلكت الخدامه départ volontaire باه يخرجوا، قال لي 33 مليار فاتت على يدي. هذه تاع الخدامه. تاع ال départ volontaire. départ volontaire. 33 مليار. نعم. طب قد هذا l'usine؟ قال لي بعناه، قال لي بعناه ب 17 مليار لواحد السيد، جاء السيد مع des étrangers وكلسوا شراوه، لا نعرفوه. سمعت كيف تحايلوا، مدوا 5 ملاير والباقي على اساس يسلكوهم قرض من البنكه وكل جوان. كريدي. ويحكموا ال matériel والسلعه دي كاينه تما، بالك باعوها بحال 10 ملاير يباعوا تما، و l'usine تقفل والسلام عليكم وراح ودي يهضر ما كانش. ما كان والو. وهذه تعطي رايها ونجتمعوا على الخير ونخرجوا البلاد هذه من الازمه، وكل واحد يبان في الصوره تاعو، يحب يخدم البلاد يظهر، والخاين يظهر. هذه هي، هذا هو المبدا تاع المجاهدين البكري وتاع الناس اللي خرجت الاستعمار من البلاد. درت mandat في البرلمان ما قدمش، سحبوا. هذا ما كان اخويا. حابين يجربوا، كل واحد يعطيه الداله تاعو يجربوا. انا من حقي عطيتك صوتي، لازمني نحاسبك اسي محمد. انا ما نهضرش مع رئيس الدائره، ما نهضرش مع الوالي، والوالي من حقه ثاني ما يهضرش معايا. واش يقول لي؟ انا اداري، جاني قرار عينوني والي، ما عندك حتى هضره معايا. روح لي مديت له صوتك. هما واش يديروا؟ يجيك مثلا par exemple تحب تروح تهضر مع الوالي ولا تهضر مع رئيس الدائره، روحوا يجيبوا لك الشرطه يضربوك. واش دخل الشرطه هنايا؟ خدمه الشرطه دي حمايه تاع الوطن. القمع، علاه تقمع في الشعب؟ علاه تقمع في الشعب؟ ما تقمعوش. ولا هنا الدور تاع رئيس البلديه و les députés. تروح لي 5 سنين انا رحت Club des Pins وشفتهم كيف عايشين، شفتهم كيف عايشين، يضرب لك في الكافيار ويضرب لك في منا، وواحد يسمع على كاسكروط. من شني وروح. كاسكروط، واحد 45 سنه، لا زواج لا دار لا دوار، يقول له روح فوت عليا. واش يفوت عليك؟ شكون يفوت عليك؟ كشيخ تاعها اذا كان تذمر هذا يخلق عندنا نوع من المقاطعه، راه لازم. لا لا، احنا رانا في حوار، احنا نهضروا parce que راهو وصل المسعد قرجومه، خلاص بارك الله فيك. لازم. On est plein. الانسان الداخل راه معمر، ما عندوش وين. سمعت؟ الانسان وصل له الموزينه، كذبوا من 62، من الاستقلال هما يكذبوا. قدام سنه ما كان والو، ما كان والو، 50 سنه، نص قرن هما يكذبوا على الناس. ما تكذب عليا اخويا، ما تكذبش اخويا. قادر تفضل، مانيش قادر céder la place. سيدي la place طبق القانون تاع l'autoroute. لا لا، كي كون نوليو في الطريق ندخلوا في بعضنا، ما بقاش هذا يحرق ال feu rouge وهذا يحرق sens interdit وتخلق فوضى كما راهي صاريه في ليبيا درك. شعب ماهوش واعي، ما على بالوش، راحوا دخلوه قتلوا الرئيس تاعهم، ودركهم دخلوا في صراعات وما بقاش تفرق، والقضية كيف في العراق وفي سوريا، وراح يكون يعني يلقاو الفرصة يزيدوا ثاني يوصلوا للجزائر. ما يوصلوناش أخويا. الدور تاعو. مادام معنا الرايس ما يوصلوناش خلاص. سمعت المصادرة ويقول باللي راه كاين نووي في عين وسارة وما عرف واش هو، وكاين عملاء راهم حاطين هذه les parasites. الناس كاينين هزين شكاير تاع الدراهم ويسرقوا للناس. شنو يا شيخه؟ كاينه صارت البارح برك هنا، هاي قبل سنة منا برك. انا اللي ولد. اصحاب la drogue، اصحاب la drogue. الشيخ دخل مناصر، دخل مناصر صح، عطوني هذيك ماشي هكا، ماشي الابواب لازم تاعنا مصراعيها لكل الجزائريين، سمعت، للنساء والرجاله. كنا ما نهمش هذه نقولها يا مراة كبيها، ايه صح، نعطيها حقها ثاني. انا شفت نساء راهم rentables خير من الرجاله، حطها في مكتب تقعد لك 8 سوايع، راجل ما يقعدلكش 8 سوايع في البيرو. ايش قال لك؟ قال لك السبه راني رايح عندي منا، راني رايح منا. يلعبوا مكاتب دراسات حاكمين عند النساء. بصح وناجحين. ويخرجوا للشارع، زيدونا في السلاح، زيدونا في، وين رايح تروح؟ وين رايح تروح؟ اكسب حالي، اكسب حالي، تسيب ما حسيتش بالقيمة تاعك. انا عمي شيء. وسبقت غادي ترشح الحساب القديمة هذه، لازم لك معرفة وجريات وكذا وكذا وكذا. انا مستعد محصور على.